Okay، هذا الفيديو راح نتحداو الاقوى في العالم. راح يكون معنا كثير بلدان، منها الجزائر والمغرب وتونس والسعودية والأردن والعديد من الدول العربية. بعدها راح نروح لسيرفرات أخرى كالهند والبرازيل وأوروبا وروسيا. لهيك أكثر البلدان اللي عليها لايكات في التعليقات راح نتحداها في الفيديوهات القادمة. وأول بلد راح نبدأ به هو المغرب. مثل ما عم تشوفوا خوتي، النيو معي في ال clan. خوتي، هذه مهدية مثل ولاية، يعني شغل مقاطعة، وش يقولوا لها عندكم النيو؟ مدينة، يعني هي مثل مدينة، احنا في الجزائر نقول لها ولاية. على كل ما نخلطوهاش بزاف. المهم هذا الاول في المغرب وصاي. الاول في واش النيو؟ Okay، عندك M 500 وال AK وال XM8 وال EMP، هذا مكان. يعني في ال room تقدر تلعب بهذه الاسلحة كلها نيو. Okay، وانا كمان راح العب بهذه الاسلحه، يعني راح اتحداك باسلحتك، يعني راح اجيك لميدانك، فهمت؟ يعني لازم تكون قد التحدي النيو. Okay، وطبعا هذا هو ممثل المغرب معنا اليوم نيو، لازم تكون قد المغرب. Okay، وبدون اطاله خلونا نروح لل room ونشوف النيو شو راح يعمل. هيا النيو، خرجت لي اللعبة وانا عاودت رجعت. جاهز؟ قلت لك لازم تلعب كل قواك العقلية والجسدية. راه يقاوم. Primera sangre. يا راح النيو، لازم تكونك مختلف عن الدول الأخرى. كنت تلعب shotgun. كيلعب بالأسلحة كلها. Primera ما sangre. كضربة يا ولد. هيا خصنا شوية حماس نيو، لازم كيف تعرف حرق الدهون. خاوتي نيو لاعب PC وفي ال clan تبعي، يعني لازم يكون لاعب اسطوري نيو. اللاعب هذا خطير. Primera sangre. الله يكاسك، مش تلعب بالزيتي. هذه راني noob، على بالك بلي هذه اول game من يومين ما لعبتش كاع. هيا نيو، 3-0 3-0. الشرف تاع المغرب راه كلشي في يدك. هاي راح اكتيفي نادي. اوه ضربته. Primera sangre. ايه شعرة ناري دمي 10. دوك نقول لك علاش باش نموت. انت راك تضرب فيا full هيدات صح؟ انا لاعب ب 200 FPS في وسط ال game، انت شحال لاعب؟ شوفوا الفرق خاوتي بين ال PC يات كيف، يعني انا لاعب داخل ال game ب 200 FPS، هو لاعب ب 40. يعني انا لما اضرب الشخص اللي ضدي ب head يعني راح تجيه الطلقات تبعي اسبق من الطلقات تاعو، فهمتوا الفرق تاع ال FPS؟ شوف يعني انا نشوفه قبل ما يخرج، نشوف انت عليه قبل ما يتيري عليا، فهمتوا؟ هيا نيو 4-0. نيو لا تغامر بالمغرب، اذا خسرتي ب 7-0 غيصير بدل البلاد. ولا يهرب، ليش تهرب بالكلب؟ نيو انا لا اراك ولا اسمعك. خالتي راه مزيرها. اوه شحال دمك؟ تعال لابوك يا حبيبي. جاءك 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 جاءك. Primera sangre. جاءك نيو، قلت لك لا ارحمك اليوم، اليوم لن ارحمك يا نيو. نيو شوف تخسر 7-0 روح direct تبدل هذاك البلاد، ما تحطش المغرب، سير حط تنزانيا ولا شي حاجة، سير. نيو. Primera sangre. واه لا فشختك فادي، فشختك. فشختك في هذه. هذيك شغل هكا كنت جاي وجاي للموت هكا. ناري شو هني راني شو. لا بدي باردين مانيش قادر كاع ندير mouvement. اوه خطير. Primera sangre. خذ جولة، خذ جولة. صح ني تعصبت ني. الو الو، علاش هكا هارب بصح؟ انا نلعب لك ايام في ما عنديش تاع بعد. نيو. نيو. Primera sangre. لا مع ال speed خلفاني تعقبي ناري. الله يخلف عزيز. ناري ولا يتخبى ولا يتخبى. دا جولتين nice. نيو نقول لك الصراحة انت الوحيد اللي حتدي معايا زوج جولات، على بالك علاه؟ لانك في clan ي. ما عادش تزيد دي جولة على بالك ولا لا؟ ما عادش تزيد دي جولة على بالك. خفت عليا. انا record تاعي. اخرج يا صاحبي، اخرج يا صاحبي. Primera sangre. اش قلت لك؟ ما غاديش دي جولات. يعني شوف ديت زوج جولات راك اكثر من اسطورة، على بالك ولا لا نيو؟ okay وهيك كان معنا الاول في المغرب والنتيجة راحت ل7-2. GG النيو. okay خلونا نروح للبلد التالي معنا واللي هو الاردن. تايجر. واه. على كيفك؟ هلا حبيبي. okay شباب، هذا تايجر معي في ال clan وهو الاول في الاردن في اليوزي. البربر انت الثاني صح؟ مش الاول. كنت الاول ولكن اخذ مني هذا. شوف الترتيب شباب، الاول والثاني والثالث. ولكن افضل شيء العب فيه انا في البربر. okay عادي. انا شوف راح العب لك بالثلاث اسلحة هذول. okay يعني راح العب okay. على حسب الاسلحة اللي انت فيها الاول. okay لازم تشرف الاردن. okay تايجر. اهلا وسهلا. هلا الاردنيين عم يشاهدوا فيك. يا سلام، اتشرف فيهم والله. okay ال room الثانية معنا ضد الاول في الاردن. السلام عليكم، he's back. okay عندنا تايجر من هون. okay هذا ثاني من ال clan، هذا تسمى Primera sangre. لازم تكون اسطورة باش تقدر شغل تتنفس معايا، مش حتى تعمر دمك تتنفس. شوفوا خوتي هذو راهم ال clan، اذا ما جابوا ولا جولة معي يعني ما لهم مكان في ال clan اصلا، لازم يجيبوا جولات. اذا ما جابوا جولات ما يعتبروا لاعبين في ال army، فهمت؟ يعني اذا جاب جولات عادي يعني طبيعي هذا الشيء. هيا تايجر لا تخيب ظني فيك يا تايجر. اسطورة هذا يضرب الاحمر. Primera sangre. يا تايجر وش راني نحكي؟ قلت لك ما تقدرش تتوقع صاحبي، حسب هو شغل كي يضربني hit زعما راه نحبس، راح نتوقع زعما. خلينا تروح على الصفر يا تايجر لاني راح اطلعك من ال clan. هل ستكون الافضلية ليك يا تايجر ام لا؟ راح نلعب لك بال shotgun دي الجولة، لازم تكونك سريع وخطير يا تايجر. قلت لك حذرك يا تايجر، لازم الحذر ثم الحذر ثم الحذر. قلت لك يا تايجر لازمك الحذر. okay يا عم في دمو، راح نعطيك فرصة، راح سير سير. Primera sangre. لا يا تايجر لا تعطيني فرصة هيك حتى أخلطك. خوتي تغلط تعطيني راسك ثانية برك تفاضل. أولي بربر. شوف يا تايجر، أنت Primera لازمك sangre. هكا. انا نحط لكم حاجة ولا واحد يوتيوبر شتاها هضرها في الفيديو تاعو ولا عطى نصيحة مثل دي. كاينه حاجة ايش يسموها خاوتي؟ كاينه حاجة خاوتي يسموها game sense. هذه واش معناتها game sense؟ game sense معناتها تعرف تحركات اللاعبين كيفاش، تعرف وقتاش تيري، تعرف وقتاش تخرج، ماشي التوقعات فقط، يعني شغل تقرا اللعبة. game sense هذه هي موجودة في كل الالعاب، ماشي غير فري فاير ولا ماشي غير فري فاير ولا الالعاب الاخرى، فاهم؟ يا بربرني. اسطورة حقيقة. طاو اللعب خاوتي، هو اللعب ما نفعتش ال one tap زوج ضربات. المهم خاوتي نكمل لكم الشرح. مثلا كي تكون ضد ربعه وش ينفعك؟ ما راحش ينفعك ال aim، même تكون مزيت وهاكر مستحيل تقدر تجمع ربعه في ثانيه، مستحيل. même تكون داير ال hack ما تقدرش تجمع ربعه في ثانيه. معناتها لازم تكون عندك ال game sense، هذا هو اللي يخلي اللاعب فريد من نوعه. okay، خلونا نكمل هذه ال room لانه طالت كثير. لا تهرب يا عكس الصفحة هذه. يو. أول شي مانيش مركز في اللعب، رجع كاع من ال room. Primera sangre. راني noob اليوم، والله غير راني noob. قلت لك متعمرش خطرة أخرى قدامي. قلت لك ما تعمرش سيك، ما تعمرش. Primera sangre. ما تقدرش تعمر دم معايا، ما تقدرش. يا تفايتي يا تفايتي يا تفايتي، واحدة من الثلاث. أول شي كما قلت لكم أكثر بلد فيه لايكات في التعليقات لتحت راح نعمله في الفيديوهات القادمة. وإذا كنت أنت اللي شاهدت هذا الفيديو الأول في أي بلد كان، حط أيديك لتحت في التعليقات وراح أضيفك في اللعبة ونلعب واحد ضد واحد. فيها zone. شكون اللي عندها zone؟ Primera sangre. ولا غير ضربته ناري تق. Primera sangre. لعبنا بزاف طيب، اسمح لي. بس اسمعني. ما خليتنيش اتنفس. قلت لك ما في تنفس كاع، يعني شوف. اسمع، انا قلت والله الابربرو في جولة السنتوزا. شفتها غير شفتها. والله لعبك حلو الصراحة، عجبني. nice nice. انا كلمة للمتابعين هلا اعطينا. بصراحة نعترف ديكسو في الرومات لاعب اخر، لاعب فضائي، خلينا نقولها بصراحة، نحترف. حبيبي والله حتى انت اسطورة في البربره والله. اول شيء كما تشوفوا الراكسي راح top 1 في ال Woodpecker، وقال لي ايضا راح top 1 في ال EMP ايضا. قسطنطينه بالمعنى قسنطينه، يعني هي مثل الولايات في الجزائر. على كل يعتبر الاول في الجزائر في ال Woodpecker وال EMP. مثل ما عم تشوفوا هون هو حاط حاليا الاول في ال Woodpecker، وهيك مثل ما عم تشوفوا انقلبت ال EMP، يعني يعتبر الاول في ال EMP وال Woodpecker كاسلحه قرب وبعد. يعني في ال room، الراكسي راح تلعب بال EMP وال Woodpecker الاثنين. okay، وكما يقولوا جمبري جمبري يا راكسي. okay، فهمت شو معناتها ولا ما فهمت؟ شغل قدم مع اللعب. لا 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 لا. خاوتي اللي فاهم واش معناتها جمبري يكتب لنا تحت في التعليقات، هذه غير اصحاب الانميات اللي يفهموها. يا روح let's go. يا لا يا راكسي، هل ستكون؟ هذا PC ولا تليفون؟ يبان لاعب خطير هذا. يلعب بال mouvement. Primera sangre. يلعب بال mouvement خطير. يعجبوني اللاعبين اللي هكا. التنقيزه شغل هي الحل. ال aim شوف aim فوق يلصق في الرجل خاصك تنقز من الاخر. اذا شفت باللي لصق في الرجل ولا في الصدر هنايا ولا، عرف باللي ما غاديش يطلع للراس، مستحيل. لازم ال aim مع تيري مع يجي في الراس لازم. اذا تيريت ولصق في الرجل ولا في الصدر عرف باللي ما قدرتش تزيد تطلعو، الا اذا درت هكا باش يطلع. مع التنقيزه مع تنقز شغل ال aim غادي ينتقل من رجل هيك ما تشوفوا، ينتقل للراس مباشرة، فهمت هكا. يعني ندير لكم نصائح، خوتي لازم ندير قناة تاع النصائح ناري، تولوا كاع اساطير. هذا فيها الروح الرياضية هذايا. خطير. Primera على بالك sangre. نعمر دمي، تضربني هيد يا جدك في مكان. هذه مستحيل تضربني بيدات ونتخبى، مستحيل، هذه jamais تصرا. كما يقول لك اللي ما خلفش الطاهر بابا حمار. شوفوا خاوتي، لازم هذه ال game sense كيفاش راكم فاهمين. مثلا اللاعب حاليا اللي ضدي ضربني مثلا بزوج هيدات، ضربني مثلا ب 100، 180، 180 هكا، 90، 90، 180، قال راه دمو 20. معناتها واش راح يدير؟ تلقائيا راح يقول في مخه هذا اللاعب راح يدور على نفسه ويعمر دمه، هيك راح نرجع ونخليه حتى يكمل عمر دمه. لازم تدخل تخمم، انا راح نقلب الموازين، راح نعاود نبوشي له باش ما راح يكونش في حاله استعداد باش شغل يتلقى damage ولا ماشي يكون شغل هكا. شفتوه وين هارب؟ وين هارب؟ Primera sangre. هذا اللاعب خطير. هذا عجبني هذا في الموضوع. خلينا ندخلو ال clan ياك خاوتي، لازم ندير لكم قناة تاع نصائح، صح ناقص فيكم يولي كل شيء يولي يضرب الاحمر، يولي عنده mouvement مهبول. انا راح نلعب له بال Woodpecker درك خاوتي تما. الله، خطير هذا اللاعب. يدي زوج جولات كذا نتوما يدخل ال clan. Primera sangre. اربع روندات بار. علاش اربع روندات النيو؟ لا ماشي عادل هكا، لا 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 لا. You can't. تاع الاخرين لعبنا لهم 7-7 والجزائر لعبوا لهم 4، ماشي عادل. جو جو، عاود عاود عاود. التحركات تاعو تخليك تعرف بلي لاعب خطير هذا خوتي. الحاجة الوحيدة اللي تخليك لاعب لا يقهر، بمعنى لاعب لا يقهر، هي شغل الذكاء. من الاخر لازم تكون تفرق بين هذا وهذا، شغل التخمام تاع هذا اللاعب كيف، فهمت؟ بعدين دوك هذا اللاعب دوك نقول لكم كيفاش يلعب. هذا اللاعب شغل عندها style تاع نخرج نضربه ضربه hit، نخرج نضربه ضربه hit، تلجا طرها. شوف، ها شوف ايش يدير، ها شوف شوف، مستحيل يريح ورا تلجا متخبي. دوك شوفوا، ها انا نتفرج فيه، شوفوا مستحيل يبقى متخبي ورا تلجا. شوفوا كيف يتحرك، ها تلقائيا لازم تقرا اللاعب. شوف شوف، ها كان قريته، ها عادي، مستحيل تلقاه يبقى واقف ورا التلجا هكا كيما ندير انا، كيما كان يدير هذاك اللاعب الاول. شوف ها نتحداه يبقى ورا التلجا، نتحداه يقعد غير يتحرك غير يتحرك والو. لاعب غير تشوفه تعرفك كيفاش يلعب، تلقائيا تعرف اللاعب كيفاش يلعب. هيا الراكس، هيا بيلي. هذا لاعب خطير. تضربني full hit نخلفها. نعمر في دمه حتى انا نعمر دمي. okay، ولكن شكون قال لك باللي غادي bloc ماوس؟ هو صاحبي فرامات. شوف bloc ماوس، شوف. Primera sangre. تعطيني فرصة ما نرحمكش، تعطيني فرصة صاي مت من الاخر. لازم تعطيني كاع فرصة تبين كاع راسك. okay حاليا هذه تعتبر هكا 5-0 ياك، 5-0 ايوا. يلعب هذا، عجبني عجبني عجبني، يحرك يحرك كما يقولوا. هيا روح، لازم راكسي، لازم تجيب جولة ولا اثنين. ناري المغرب جابوا زوج جولات، الأردن جابوا زوج جولات، الجزائر ما يجيبوا ولا جولة. ناري تما الجزائر نوابة ولا كيفاه؟ الجزائر نوابة نيو، ماشي زعما وليد بلادي راح نرحمكم، راح تديو الصقلة أجمعين، راح تديو الصقلة. أنا علاش ناوي يا خويا؟ Primera sangre. ناري هذا تاع قبيلة وغادي يموت غير هكا مقبل. درتها لك خطرة ديروها لي زوج عباد. ناري شغل تجي تجري بال speed والطب تنسقل. Primera sangre. والله لا لاعب خطير هذايا، هذا يدخل لك العنصاية. عجبني عجبني لعبه الصراحة، nice. Primera sangre. أخذ جولة واحدة فقط معنا. على كل اللعبة. Primera sangre. أوه، ضربتها full hit، ما تحسبوش. ناري زرب عليا. اخذ جولتين، الجولتين. لا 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 لا. What the fuck؟ اللي هو ال sponsor تاعنا هو الجولات. What the fuck؟ شي هذا اليوم في ثلاثة داخلين في ال Real Army كلهم جابوا جولتين، تما اللاعبين تاع ال Real Army كلهم متساويين. Primera sangre. راكسي. Oui جيك. GG، عجبتيني راضي. GG. Okay خوتي، والى هنا نكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو. اذا عجبكم ما تنساوش تحطوا like وتحطوا اشتراك، واكتبوا لنا تحت في التعليقات البلد اللي نتحداوه في الفيديو القادم.